السلام عليكم، حياكم الله. هذا الرجال واخونا جايين بيتهم. وين حجي بيتكم؟ يم جامعة فريحة، وجاي الحي العام المشي على مود يبيع نساتل النستله بربع. جايب له يمكن 4 نساتل. قلت له هسه ذني شلون؟ يقول عيشتنا على ذني، عندي 3 ايتام. ليش قد؟ 3 ايتام معيشهم. ولدك عمي ذولا يعني زوجتك متوفي وبيبيتهم ميت، وهاي تفر كربله مشي يوميه تجي يعني من فريحه اللي هناك حي العام المشي لوين؟ شلون؟ يقول اجي من فريحه للولايه الحي رمضان الحي العامل على مود ابيع دني النساتل. هو يبيع نستله، يقول انا دائما اتواجد بالولايه يم السيطره مال باب طويرج. يا ريت اللي يشوفه يقدر يعني يشتري منه، يقدر يساعده. هذا الرجال يعني هي مشكله، يعني هاي النستله شو يريد يحصل؟ النستله بربع دينار، وهو جاي هسه يم فريحه اللي هنا. زين شلون راح ترجع هسه؟ مشي ترجع لفريحه؟ من الفريحه للولايه يرجع مشي. فاتمنى اللي يقدر يعني لا يقصر وياهم. حجي هسه انتم مو مال مشي. هاي فلوس، هاي 50,000، هاي هديه ورجعوا بيها منا، وانا ان شاء الله على تواصل وياكم. انا خادمك، انا اجيك للولايه وين تريدني اجيك. اي انا ان شاء الله راح اتواصل وياهم، واللي يحب يساعدهم لا يقصر من عندهم. يبيع نستله، النستله بربع دينار، يقول لي هاي النستله معيش بيها عائلتي، كل شيء ما عندي غيرها، وعندي 3 ايتام ومرضى. فيا ريت، هو هسه مريض، المشكله هو مريض، هاي الكانوله مالته بيده وجاي يمشي من يم فريحه اللي هناك. بعد لا تقصرون، اللي يقدر يساهم لهم لا يقصر ان شاء الله.